اليوم أيها الأصدقاء درسنا كيف نصنع دالة. يوجد دالة لمعرفة اسم ملف الإكسل، اسم ورقة العمل. يوجد دالة لمعرفة نوع هذا الملف الذي نعمل عليه، ويوجد دالة نستطيع من خلالها لنرى. نفترض لدينا هنا دالة، هذه الدالة تقوم بمعرفة وتعطينا اسم الورق، وهنا دالة تعطينا اسم الملف الذي نعمله، هنا دالة تعطينا اسم نوع الملف هم مايكروسوفت تكست، وهنا دالة رابعة تعطينا أن من هذا المجال من أي 11 لأي 21 يوجد أرقام، فأنا أطلب من رقم 2 إلى رقم 5 تعطيني عدد الأرقام الموجودة على حسب الشرط. فإذا من رقم 2 إلى رقم 5، فإذا الواحد لا يكون وال12 لا يكون وال6 لا يكون، فإذا الناتج يكون هذه الدالة. لاحظ أنها أعطتنا رقم 6، نلاحظ أنها 1 2 3 4 5، يوجد السادسة تجاوزها. لنلاحظ ما هي الدالة الموجودة هنا. الدالة التي اسمها شيت 2 إنها هي دالة شيت 2، نكتب فانكشن شيت 2 ونضع الوسيط أو امتداد خلية الإكسل لكي نعرف، وبذلك يقول شيت 2 تساوي الوسيط الذي سجلناه هو A10، وبهذه الحالة A10 ترين أحد الخصائص تعطينا الاسم، وثم تعطينا اسم ورقة العمل، ثم تعطينا اسم نوعية ورقة العمل. نأسف للانقطاع. لنتابع. الدالة الأولى تعطي شيت 2 تعطينا اسم الشيت، والدالة الثانية تعطينا اسم ورقة العمل. فإذا عندما نضع هذه الخيارات، والخيار الأخير أو الدالة الثالثة تعطينا الاسم نفسه ترين نيم، فإذا تعطينا نوعية الملف، إنه ملف مايكروسوفت تكست. أما الدالة الرابعة فهي مختلفة. نحن لدينا أرقام يمكن أن نضع المجال من أي 11 لأي 21، ونقول بدنا الأرقام، نريد الأرقام التي تكون بين رقم 2 ورقم 5. رقم 2 ورقم 5 اللي نعاود حسابها 1 2 3 4 فإذا إنها بين الرقم 2 والرقم 5. الآن سوف نتابع البرمجة الموجودة هنا. يوجد متغير الأول والمتغير الثاني. أما هنا نعطي لهذا المتغير قيمة 0 ونقول كل الخلايا الموجودة في هذا المجال، إنه هذا هو المجال، كل الخلايا. نأخذ خلية. إذا كانت الخلية التي نحن اخترناها أكبر أو تساوي الاختيار الأول الذي هو 2، فإذا لا، هذه لا تساوي. فإذا هنا هي تساوي، فإذا 1 2 3 4 5 6، فإذا إنها تحققت الأرقام لأنها أكبر أو تساوي. تأخذ وأن يوجد هنا الخط الفاصل أن، لأن هنا يوجد شرطان يجب أن يكون الخلية التي نحن نقف عليها أكبر أو تساوي الاختيار الأول، وأصغر أو تساوي الاختيار الثاني. فإذا ماذا نعمل؟ نعمل لهذا المتغير الذي أعطيناه قيمة 0
قيمة زائد 1. في هذه الحالة يتم العدد من 4 للنكست من 4 للنكست إلى أن نصل في النهاية إلى رقم الذي هو رقم 6. ونحن هنا نتحقق أن الواحد لا تساوي أكبر أو تساوي 2، لا يتم العد. أما هنا الثلاثة يتم العد وهنا يتم العد، فإذا 1 2 3 4 5 6 هذه الأرقام التي يتحقق فيها الشرط الذي يقول أرقام الزائد. إنها دالة مطلوبة وتم تنفيذها وبرمجتها. نستطيع أن ننفذ أي دالة نحن نريدها عن طريق هذه الطريقة. شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله.